السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد في 5 رياضة مع تيسير. وهنبدأ الفيديو بتاعنا بتفاصيل عقد أو تفاصيل عرض اللي جاي لأحمد سيد زيزو من السعودية، وتفاصيل جلسة القندوسي مع محمود الخطيب أو كابتن محمود الخطيب. ونبدأ على طول، ولو عجبك الفيديو اعمل لي لايك وشير واشترك في القناة إذا ما كنتش مشترك. الاول احمد سيد زيزو. احمد سيد زيزو طبعا محدش ينكر ان احمد سيد زيزو افضل لعيب في مصر حاليا، وطبعا افضل لعيب في الزمالك. احمد سيد زيزو ليه مستحقات عند الزمالك زي باقي اللعيبه كلهم، وما حصلش على مستحقاته، او ما حصلش غير على جزء بسيط من مستحقاته، على وعد ان هو يحصل على باقي المستحقات. وفي لعيبه تانية ما حصلش على مستحقاتها، وهنقول طبعا برضو مين تاني ما حصلش على مستحقاته ومين بيشتكي الزمالك. بس خلينا في احمد سيد زيزو دلوقتي. احمد سيد زيزو زي ما قلنا اهم لاعب ما خدش مستحقاته، وتألق في البطولة العربية حديثا، فبالتالي بدأت العروض تجيله من السعودية خاصة. فالسعودية جه عرضين لأحمد سيد زيزو. أول عرض كان نادي الخليج اللي راحه محمد شريف، وتاني عرض بقى اللي هو الجديد اللي هو عامل الدوشة كلها، عرض من الشباب السعودي. تقريبا أندية السعودية عرفت إن الزمالك بيبيع في اللعيبة أو بيخرج اللعيبة أو اللعيبة بتشتكي أو مفيش فلوس، الأزمات اللي احنا سامعينها كلها. فقالت لك نشوف احتمال نعرف نخلص أحمد سيد زيزو. فاتبعت له فعلا عرض من الشباب السعودي، بس اتبعت لوالده لأن والده يعتبر هو وكيله، وكيل أحمد سيد زيزو. اتبعت لوالده يشوف رغبته هل هو ممكن يسيب الزمالك ولا لا. فوالد احمد سيد زيزو اخذ العرض كده وراح نادي الزمالك، قعد مع الكابتن او مع رئيس النادي الجديد بقى احمد مرتضى منصور، وقعد معاه اللي هو رئيس النادي المؤقت يعني. قعد معاه وهو وكابتن جمال عبد الحميد وقال لهم انا عاوز مستحقات زيزو المتاخره كلها لان اللاعب محتاج فلوس. طبعا هم قالوا له احنا على اخر الاسبوع هنكون ادينا له مستحقاته، وادوا له تقريبا 1,000,000 جنيه، وقالوا له باقي المستحقات هتاخدها اخر الاسبوع. فالراجل قال لهم طيب انا جاي لعرض بين الشباب السعودي، تمام. والعرض يا جماعه بمبلغ مش مبلغ قليل، حوالي 5 مليون دولار، وزيزو نفسه هياخد 100 مليون جنيه. 100 مليون جنيه متوزعين على سنتين يعني 50 و50. فعرض مغري طبعا، واحمد سيد زيزو لاعب كويس جدا. فطبعا ردوا عليه قالوا له احنا مش موافقين، مش هنفرط في احمد سيد زيزو التفريط فيه دلوقتي. احنا مش ناقصين ازمات ومش ناقصين، كفايه اللعيبه اللي مشيت زي امام عاشور والكلام ده كله. اخر حاجه ازمه احمد عيد. المهم قالوا له لا احنا مش موافقين ومش هينفع نسيب احمد سيد زيزو. الراجل اخد العرض وراح وقعد يفكر فيه بقى هو وابنه. بس اللي عرفناه ان هم قالوا له لو انت اللي عاوز تمشي او لو عاوز تروح على الشباب السعودي خلاص يبقى اطلع انت اعلن بنفسك ان انت دي رغبتك، ان انت عاوز تمشي من نادي الزمالك واللي انت واخد كل مستحقاتك او هتاخد كل مستحقاتك. فالراجل مشي وبيفكر في العرض، وطبعا ده عرض مغري جدا. انا بس عاوز اقول لكم المفاجأة ان عقد احمد سيد زيزو مع الزمالك ما فيهوش شرط جزاء. ما فيهوش شرط جزاء. عقد احمد سيد زيزو في الزمالك ما فيهوش شرط جزاء. يعني احمد سيد زيزو لو حب يفسخ العقد في اي وقت ويروح تاني يوم على الشباب السعودي هيعملها. فالموضوع دلوقتي في ايد مين؟ في ايد احمد سيد زيزو وايد والده. هم اللي هيقرروا يشوف هيقعد في الزمالك ولا هيطلع على السعودية زي اللعيبة اللي سبقته. ده بالنسبة لتفاصيل أحمد سيد زيزو. وأنا أعتقد إن مع الأزمات المالية إن الزمالك فيها دي، فهو في اختيار صعب جدا. هل أبيع أحمد سيد زيزو وأفك أزمة الزمالك المالية بس هخسر ساعتها الجماهير وأقوم الجماهير عليا وده يهدد كرسي رئاسة نادي الزمالك، ولا اتمسك باحمد سيد زيزو ولسه تفضل الازمه زي ما هي ومش عارف حلها، خاصه المبلغ وصل مليار جنيه تقريبا او مليار وربع، يشمل بقى فلوس سبورتنج لشبونه، فلوس تشيمبونج، مش عارف عقد رعايه
ابراهيم انداي، ضرايب على الزمالك. المهم ان هو مبلغ ضخم والزمالك لحد دلوقتي مش عارف هيعمل ايه. فمع الازمات الماليه دي كلها مش عارف هل الزمالك هيوافق ولا مش هيوافق. بس انا اتوقع ان مع الازمات الماليه لو استمرت كده زيزو نفسه مش هيستمر في نادي الزمالك. وطبعا ده بالنسبه لزيزو. بالنسبه بقى لمحمد صبحي حارس مرمى الزمالك، برضه هدد ان هو يقدم شكوى رسميه اذا ما خدش مستحقاته. وباقي اللعيبه كمان بدأوا يتمردوا وقالوا ان احنا ممكن مش هنيجي النادي او مش هنيجي التدريبات لو ما خدناش مستحقاتنا. وده طبعا طبيعي من لاعب ما بياخدش مستحقات بقاله فترة، فطبيعي يحصل كده. ده بالنسبة لأخبار نادي الزمالك. أخبار نادي الأهلي، نادي الأهلي كابتن محمود الخطيب هيعمل جلسة مع القندوسي وعشان يحدد انهي نادي يختار يطلع له اعاره، المقابل المادي، الراتب بتاعه وهكذا، ويحسم تفاصيل الصفقه. لان في انتظار حسم صفقه القندوسي، انتقال القندوسي، عشان يعلنوا عن المهاجم الجديد للاهلي. وكان المهاجم الجديد رقم واحد زي ما قلنا هو سوزا من كوريا الجنوبيه، او في نادي بيلعب في نادي في كوريا الجنوبيه. والموضوع صعب جدا معاهم لان المدرب متمسك بيه جدا. فالاهلي قال تاني اختيار هيبقى مهاجم من افريقيا. كانوا قالوا ان هو مهاجم غينيا بيساو، وبعد كده في ناس اكدت ان هو لا مش من غينيا خالص. وطلع كابتن فرج عامر كتب على صفحته ان المهاجم الاهلي هيبقى اما هيبقى كونجولي او سنغالي. ده اخر كلام. وطبعا احنا منتظرين انتهاء انتقال القندوسي عشان الاهلي يعلن عن المهاجم بتاعه الجديد. ودي كانت اخبار الزمالك والاهلي وزلزال زيزو اللي بيهدد كرسي نادي الزمالك. اذا عجبك الفيديو اعمل لايك وشير وفعل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.